اذا هذه هي النتيجه النهائيه ديال الطبق ديالنا ديال لا طارتيفليت. كنتمنى انه يعجبكم وتجربوه. كما كتشوفوا انا خليت هذا الفرماج، حنا كيعجبنا الجلده تكون ديك القشره الفوقانيه بلوتو تكون بيان غراتيني، كتجي زويونه في الاكل ديالها، ويعني كتبقى شويه ديال لاصوص ديال لا كريم من الداخل. وغادي نوريكم ان شاء الله منين قطعته. اذا على بركه الله ندوزو للمقادير. في المقادير غادي نحتاجو بطاطا مسلوقه مقطعه دوائر، مسلوقه في الماء والملح بيان سور. غادي نحتاجو بصله مشلضه ولا انا درت 2 البصلات كبار على حسب الذوق. غادي نحتاجو اللحم المدخن لي لاردون، استعملت هنايا ديال الدجاج فومي. غادي نحتاجو لا كريم فريش، من الاحسن تكون سائله، انا استعملت هذه ايبيس. وغادي نحتاجو كعطريه الملح والابزار وشويه الزيت المائده او زيت الزيتون. وبالنسبه للفرماج اللي هو اساس هاد لا غوسيت هذه، غادي كنستعملوا لا طارتيفلات، فرomاج بور طارتيفلات، يعني راه موجود في المحلات التجاريه وكاينه حتى في المغرب، لانني سبق لي درت هاد الوصفه في المغرب ولقيته في المحل في لي سوبر مارشي. الا ما لقيتوش لا طارتيفلات البنات، كاينه واحد الفرماج واحد اخر كيجي مع هاد لا غوسيت هذه سميتو لو غوبلوشون. وهاد يعني هاد الاكله البنات هي كما قلت لكم اول اكله اللي تعلمت نصايبها لانها عجبتني. كنا معروضا عند واحد الصديق ديال الزوج ديالي وكليتها وعجبتني بزاف، لان داك الفرماج كيجي غزال مع هاد البطاطا وهاد لي لاردون. وصافي تعلمت نديرها، ودابا مره كنديروها كتجي زوينه. ممكن تجربوها على حسابي، غادا تعجبكم بزاف. اذا ندوزو للطريقه ديال التحضير. اذا درت الزيت في المقله ديالي، خليته يسخن شويه، من بعد ضفت عليه البصله مشلضه. غادي نخليها تسلق شويه، غنزيد شويه د الملح والابزار. دونك ضفت الملح والابزار وغادي نبقى نحرك فيها يعني حتى يدخلها الطياب الدبل مزيان. اذا البصله ديالي بدات كتحمر غادي نضيف لي لاردون وغادي نقليهم مزيان مع البصله. اذا كنبقى نخلط فيه مزيان، يعني البصله ديالي وجدات. ودابا خديت لا كريم. الا عندكم الكريمه السائله بلا ما تسخنوها كديروها ديريكتومون، مي انا حيت عندي هذه ايبيس غادي نحلها شويه باش تولي هكا خفيفه فوق البوطه عاد نستعملها. اذا العناصر ديالي كلهم واجدين، كناخذ البلا اللي كيمشي للفران هذا ديال الكغاطا. الا عندكم البلا من الطين، عندكم شي اناء من الطين بحال التاكره ولا ديال الطاجين اللي كيمشي للفران، يعني من الاحسن كيجيو فيه لي كغاطا وهذا النوع ديال الاكلات كيجيو فيه غزالين. دونك خديتو دهنتو بشويه قليل من الزبده، وغادي ندير فيه بطاطا الكوش الاولانيه، الطبقه الاولى ديال البطاطا. وغادي ندير واحد شويه ديال الكريمه كما قلت لكم. ممكن انكم ما تسخنوهاش الا استعملتوا الكريمه السائله، مي انا باش كنردها سائله كندوزها فوق البوطه، ولا كتزيدوا عليها شويه ديال الحليب صافي. دونك شويه ديال الكريمه، وغندير شويه من الخليط اللي درنا ديال لي لاردون بالبصله. يعني غادي نوزعو بيدي، راه بردات شويه باش كيجي زوين وكيكون في كاع البلايص، يعني كيكون موزع مزيان على الطبق بهذه الطريقه هذه. البنات اللي غايدين يسولوني على النوع ديال لاردون اللي درت، راه هذا ديال ليدل، لان ليدل مؤخرا ولاو كيديروا يعني منتوجات حلال ديال اللحم. ولا كانت هذه اول مره كتدخلوا للقناه ديالي، ما تنساوش الاشتراك، تفعيل الجرس للتوصل بالجديد، وكذلك لايك الى عجبتكم لا غوسيت. ودابا عاود غادي نزيد طبقه اخرى ديال البطاطا، غتكون الطبقه الاخيره.
كاين اللي كيدير طبقه وحده وكيدير فوق هذيك البصله ومن بعد الفرماج، مي حنا كنبغيوها هكا. كتجيني باش منين كتقطعيها باش تاكليها كيجيو الطبقه الوسط حتى هي فيها البصله وهذا، كتجي لذيذه. يعني كنتمنى انكم تجربوها وخليوها ليا في التعاليق، قولوا لي واش حتى نتوما كيعجبكم تجربوا وصفات يعني من غير الوصفات ديالنا التقليديه، ولا يعني هكا وصفات اوروبيه. ولا كانت هاد الفكره عجباتكم وبغيتوني نبارطاجي معكم وصفات اخرى اللي تعلمتها منين جيت هنايا عند راجلي، يعني اللي تعلمت من عند الوالده ديالو، من عند حماتي، اولا الاب ديالو اولا الزوجه ديال الاب ديالو، زعما خليو ليها ليا في التعليق، يعني نقدر نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج اللي تعلمتهم وكنديرهم دائما لانهم زوينين وساهلين. دونك نزيد كاع البطاطا اللي بقات ليا. وتبارك الله هاد الاكله راها اقتصاديه، يعني كتجي كثيره وكتشبع، ماشي غير ماكله هكا وصافي. ديروها غير هي واحد لا سالاد فيرت ولا غير هي والله يجعل البركه. دونك غندير هذيك الطبقه اللي بقات ليا ديال لي لاردون مع البصله. فوالا ودابا غادي نزيد الكريمه. هنايا الفرنسيين كيستعملوا بزاف الكريمه والاجبان في الوصفات ديالهم، والصراحه كيجيو روعه. يعني حتى انا تعلمت، الا لاحظتوا كنطبخ بزاف بالقشده الطريه يعني. ودابا ما غاديش تاخذ الوقت بزاف في الفران، غير الوقت اللي داك الفرماج يذوب عليها والكريمات يعني تقبط في راسها. ودابا غندوزو للفرماج، يعني هذا الفرماج بهذا الشكل هذا غادي نقسمو. يعني قسمتو، دابا غنديرو في الفوق في الطبق وغادي ندخل الطبق للفران. يعني كنحاول نغطي هاد لا سيرفاس. هاد الفرماج منين كيسخن كيذوب. دوك الطروفه اللي قطعت الوسط هادوك كنقطعهم اكسبري باش نعمر دوك البلايص اللي كيكونوا في الجناب في الجوانب بهذه الطريقه هذه. ايوا دابا غنديه الفران ومن بعد نوريكم كيفاش كيجي. اذا هذه هي النتيجه النهائيه ديال الطبق ديالنا ديال لا طارتيفليت. كنتمنى انه يعجبكم وتجربوه. كما كتشوفوا انا خليت هذا الفرماج، حنا كيعجبنا الجلده تكون ديك القشره الفوقانيه بلوتو تكون بيان غراتيني، كتجي زويونه في الاكل ديالها، ويعني كتبقى شويه ديال لاصوص ديال لا كريم لداخل. وغادي نوريكم ان شاء الله منين قطعته. اذا هذا هو التقديم النهائي مع شويه ديال الخبز لا بواسون. يعني بالنسبه للتقطاع كتقطعوه الطريقه اللي بغيتو.
اذا اللي عزيز عليها لا طارتيفلات بحالي تقول لي واش كتعجبها. كتجي الصراحه غزاله. كنتمنى انكم تجربوا هذا الطبق هذا وتقولوا لي الراي ديالكم فيه بكل صراحه. وان شاء الله الى الفيديو القادم يكون حسن. وكنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني وتبارطاجيو الوصفات ديالي وتجربوهم وتديروا لي لايك. شكرا بزاف. بسلام عليكم. دونك فوالا كتشهي هاد لا طارتيفليت البنات ما شهيتكم فيها. والريحه ديال داك الفرماج مع البطاطا يا سلام.